اللهم صل على محمد واحمد. عمي اليوم وين انا؟ يم محلات حسين المياحي ابو الباله. شوف له هاي القطعة اللي عنده، هاي بيها تجي الوان وكلش حلوة ومرتبة، بيها حتى جيوب كاملة. قطعه كلش حلوة، الباله مالته مفوله اوروبية، سعر القطعة هاي 3000 دينار. بيها انواع. شوف انا هذا لون وهذا موديل ولون، شوف لي وهذا موديل ولون وهذا موديل ولون، ذني كلها على 3000 دينار. تعال شوف الموديلات الباقية بعد. هاي القطعة مال البلوز كلش حلوة ومفوله، ولا جنات يشتغل. هاي سعر القطعة بس ب 1000 دينار. هذا موديل، شوف لي موديلات، وهذا الوان وموديلاته. شوف لي موديلاته كلش حلوة. تعال قرب لي، تعال شوف لي ذني الموديلات. هذا يشتغل كله على الالف. شوف لي الوان وموديلات كاملة. شوف لي بجاي عندك هنا، بجاي شتوية مفوله كلش حلوة، باع خامات وموديلات كلش حلوة. تعال شوف لي هذه القطعة شنو عمل 1000 دينار، لبس وليدك. تعال شوف عندك ذني ناس سويترات على 2000 دينار. شوف الالوان وموديلاتهن، سويتر ب 2000 دينار. تعال شوف الموديلات الثانية. شوف له هاي القمصله كلش حلوة ومرتبة، سعر القطعة بس 2000 دينار. شوف له هذا الموديل، شوف له هذا الموديل، هذا هنا سويتر. شوف له هذه السويترات المعلقة، شوف لي سويتر شباب مرتب كلش حلو بس تكوي، سعر القطعة 2000 دينار. هاي موديلات وهاي موديلات. شوف له هاي السوداء، شوف له هاي الموديلات، شوف كلش حلوة، سعر القطعة بس 2000 دينار. تعال شوف الموديلات ذني بعد موجودة. هنا عندك كالونات من الكبير والصغير، قياسات كاملة، ثلاث قطع ب 1000 دينار، ثلاث كالونات ب 1000 دينار. عم جايب لكم بضاعة خير من الله. تعال شوف لي الموديلات ذني. شوفوا لها هاي البيجامه، هاي تلبسها حتى تنسى كشته بعد، كلش حلوة وثخينه، سعر القطعة بس ب 1000 دينار. عمي بلاش اخذ القطعة هاي ب 1000 دينار. وهاي موديل، تعال شوف هذا موديل، شوف له هذا موديل، شوف له هذا موديل، كله ب 1000 دينار. بضاعة اوروبية وصلتنا عمي، باله كلش حلوة، كله ب 1000 دينار. تعال شوف الموديلات ذني بعد. تعال شوف هاي القطعة اللي هناك كلش حلوة، بطانيه، هاي مو قطعه، الله شاهد عمي، شايفتها كلش حلوة، موديلات فيها والوان بناتي ولادي شنو يلا عادي عفوا بناتي نسائي كل شيء بيه. سعر القطعة هاي 7000 دينار، والصغار ارخص منها. تعال شوف ذن موديل قمصان هنا، اي قميص معلق ب 3000 دينار. شوف هذا موديل وذن موديل، صور لي هاي كلها على 3000 دينار. شوف لي بس كو عم الله شاهد، شوف لي موديلات البي، سعر القطعة 3000 دينار القمصان. صور لي موديلات البي يابي عمو. عنوان المحل محلات امجد الخياط، جامع شيخ عايد معروف. عندك هنا أنا علي قاسم، مكتبة يوسف، احنا مجاور مكتبة يوسف، هذا عنوان المحل، شارع المركز نقطة دالة، علي قاسم مجاور احنا. تعالوا عمو، عنده بضاعة خير من الله الولد، بضاعته كلش حلوة ومرتبة، وصورت لكم موديلات توني. وعنده بعد هنا هاي الجواريب كلها 3 ب 2000، وموديلات خير من الله متوفرة عنده. عمي زوروا لي المحل، هلا بكم مرحبا. وهذا حسابه اخذكم هنا، تابعوا حسابه، هذا حسابه ضيفوه ينشر لكم بيومية.